انا نقراو لي دوني هنايا النص ديال ليكزرسيس. خصك صراحه تقراهم مزيان باش من بعد نشوفوا هاد ليكزرسيس، وبنفس لا ميثود تيتخدم ونشوفوا شنو هو الحاجه اللي تشونجات هنايا وصافي. كتبوا لنا هنايا ان هيليكوبتر فول ا اون التيتود اش. صافي، يعني واحد الهليكوبتر هنايا فول يعني تطير فواحد لالتيتود اش على لو سول. صافي، كونستون بارابور او سول، يعني ما تتغيرش في هاد لالتيتود ديالها. avec une vitesse horizontale, يعني la vitesse اللي عندنا هنا كي دايره horizontale v0. صافي constant. Il fait tomber un paquet d'aliments, صافي, de centre de gravité G0 qui est tombé sur le sol au point T. صافي، غادي تطلق لنا هنا واحد الباكي صندوق. صافي، وفين غادي يطيح لنا هاد الصندوق؟ قالك غادي يطيح لنا في لو بوين اش تي. On a la figure A. On étudie le mouvement de G0 dans un repère orthonormé OIG supposé H galiléen. Regardez les données, on donne G égale 10 mètres par seconde, donc on a H qui est de l'altitude. C'est 405 mètres. On néglige les dimensions du pack. Ça va? Même partie 1 étude de la chute libre. Ça va étudier la chute libre. On néglige les forces liées à l'action de l'air sur le paquet. On néglige les forces liées à l'action de l'air sur le paquet. يعني ما غاديش تابليكي عليها حتى شي force من l'air. Le paquet tombé à l'instant t égale 0. À partir du point A égale xa égale 450 mètres و ya égale 0. صراحة حنا غادي نقلبوهم. هنا كاين واحد المشكل. إلا جينا لهاد لو بوين هنايا بالنسبة لإكس ديالها إلا درناه هو 450 متر، لا صحيحة. وبالنسبة لإيكغيك ديالها إلا سقطنا غادي نلقاو فيه هو 0. صافي، قالك avec une vitesse initiale horizontale V0 de valeur V0 égale 50 mètres par seconde. صافي، يعني هاد الباكي ها لو بوين مناش فاش كانت في لو بوين A هادي هي لو بوين A. صافي، لا فيتاس باش غادي نصيفطوها هنايا في زيرو. كيفاش داير هاد لا فيتاس؟ راه غادي تكون هوريزونطال. حنا راه كاينين المهم كاينين جوج ديال الحالات، اما هوريزونطال اما انكليني بواحد لونغل الفا. لا كيسيون ديالهم قالك par application de la deuxième loi de Newton trouver les équations horaires x de t y de t de mouvement de g dans le repère r o i g. اول حاجه اش غادي ندير هنايا ديما قلت لك اودي في البروجيكتيل ولا فاش كنت دير الشوت بارابوليك. صافي، اول حاجه تسطر عليها هما لي كونديسيون انيسيال ديال البوزيسيون، كونديسيون انيسيال ديالاش ديال الفيتاس. نخرجوهم هنايا ندوز نجاوب على ليكزيرسيس. بالنسبه لي كونديسيون انيسيال صافي ديال البوزيسيون نبداو بهم هما الاولى. هما شنو نقصد بهم لي كونديسيون انيسيال ديال البوزيسيون؟ يعني هذيك لي كوردوني ديال ديك لي بوين فاش كانت هذيك لو سيستيم étudié à l'instant t égale 0. à l'instant t égale 0 à partir du point A. يعني هاد الوصول اللي غادي نيتوديو كان في لو بوين A à l'instant t égale 0. يعني خصنا نمشيو نخرجوا x0 égal و y0 égal لو بوين A. شنو هما لي كوردوني ديالها؟ يعني لي كوردوني ديال هاد لو بوين يعني تتسمى هاد لو بوين دو ديبار. صافي، à l'instant t égale 0. لي كوردوني ديالها الا سقطناها على او اي غادي نلقاو 0، سقطنا على او اكس غادي نلقى هاد لو بوين اللي عطاونا هما اكس ا. يعني شحال تكون عندنا اكس 0 راه هي اكس ا تساوي 450 متر، وشنا هي اي 0 راه هي اي ا، وإلا سقطناها هنايا غادي نلقاو هي 0. يعني 450 و 0 اش يمثلوا لنا هما لي كوردوني ديال لو بوين دو ديبار ولا لو بوين دو ديبار على l'instant t égale 0. صافي، حنا خرجنا ديال البوزيسيون. خصنا نمشيو نخرجوا لي كونديسيون انيسيال ديال الفيتاس. بالنسبه لي كونديسيون انيسيال ديال الفيتاس اللي ديما تنكتب لهم v0 x و v0 y يعني à l'instant t égale 0. غادي نمشيو لا فيتاس اللي هي v0، ها هي v0، وغادي نحاول نديروا لهاش البروجيكسيون ديالها وغادي نشوفوا اش غادي تعطينا. صافي، الا شفنا هذه هي v0 نديروا لها لي بروجيكسيون ديالها sur او x و sur او y. الا شفنا v كي دايره مع او x راهم سون باراليل، ها في 0 وها او اكس يعني باراليل بصح دو سونس اوبوزي. يعني اش غادي تعطينا هنايا موان في 0. صافي، هادو هما باش نقول لك شكون اللي تيشونجي لنا في ليكزيرسيس كامل هما لي كونديسيون انيسيال كاينين هادو، وكاين هاد الروبير
باش تبقى عاقل عليها ديما. راه نقدر نغير كاين في لي كونديسيون انيسيال، نقدر نغير كاين الروبير، هذاك الشيء كاع اللي كنتي عرفتي يتغير، ولكن لا ميثود باش نخرجو راه ما تتغيرش، تبقى نفس الحاجه. صافي. ناقص في زيرو لقينا هنايا، قلنا علاش؟ حيت باراليل وعندها دو سونس انفيرس. صافي. بالنسبه ل في زيرو ايكغيك، هي هاد في زيرو خصني ندير لها البروجيكسيون ديالها سور او ايكغيك. شوفوا لنا في زيرو الا درنا لها البروجيكسيون سور او ايكغيك راها بيربونديكولير، يعني لا بروجيكسيون ديالها شحال تعطينا؟ هي زيرو. وعقلوا على هاد القضيه قبل ما نحط ستيلو نمشي نخرج لي كونديسيون انيسيال. ديما هادي في اي اكزرسيس ديما ا لانستون تي ايكال زيرو خصني نعرف لو بوين دو ديبار ونعرف لا فيتاس. صافي. لا فيتاس انيسيال واش افيك اون فيتاس انيسيال ولا سون فيتاس انيسيال، ونعرف ندير لهم لي بروجيكسيون ديالهم، يعني نخرج لي كومبوزون ديالهم، نخرج لي كوردوني ديال هاد لي كونديسيون انيسيال. صافي. دابا عاد ندوز ليكزرسيس. قالك باغ ابليكاسيون دو لا دوزيام لوا دو نيوتن تروفي لي زيكواسيون اور اكس دو تي y دو تي دو موفمون دو جي زيرو دون لو روبير ار او اي جي. اش غادي نكتب هنايا في لا كيسيون الاولى؟ هنايا اول حاجه باش نبداو شنو هي؟ هو لو سيستيم اتوديي. صافي. اول حاجه غادي نبدا بها هي هاد لو سيستيم اتوديي. اش غادي ندير؟ سيستيم اتوديي هي هاد الهليكوبتر. صافي. شنو هو لو سيستيم اتوديي عندنا هنايا؟ هي هاد الهليكوبتر اللي تنهضروا عليها. صافي. بالنسبه البيلون دي فورس، بالنسبه للبيلون دي فورس حنا في الشوت ليبر عارفين راه تيكون لو بوا. الا قريتي هنا راه كتبوا لنا ايتود دو لا شوت ليبر، يعني باش يكون شوت ليبر راه ضروري غادي تكون فيه لو بوا. وتا واحد القضيه قالك اون نيغليج لي فورس لي هي ا لاكسيون دو لير سور لا باك. يقدر يعطيوك هنايا في اكزرسيس. صافي. ممكن تصادف شي اكزرسيس كمثال اللي فيه هاد لي فورس. صافي. ديال ابليكي باغ لير. في هاد الحاله راه ما كاينش. يعني شنو هما بيلون دو فورس؟ شنو هي لا فورس اللي كاينه هنايا؟ كاين بي اللي هو البوا. صافي ولا سون بوا. اش غادي ندير هنايا؟ باغ ولا دابخي لا دوزيام لوا دو نيوتن اش غادي نلقاو؟ لا سوم ديال لي فورس اكستيريور ايغال ام ا جي. الوغ بالنسبه لي فورس عندي اكستيريور عندي في هاد الحاله هي بي ايغال ام ا جي. صافي. اش غادي ندير هنايا؟ نقدروا نعوضوا هنا نمشي نديروا البروجيكسيون ديال بي ونشوف شحال تعطينا. يلا نمشيو نديروا لي بروجيكسيون ديال بي. بالنسبه لبي لي بروجيكسيون ديالها يعني تهضر على بي اكس و بي ايكغيك. باش ندير لها بروجيكسيون خصنا ضروري نرسمو بي. حنا نشوفوا هاد لاباكي صراحه انايا ماشي لي لوكوبتير هي اللي سيستيم اتوديي. هاد برديت البال هي كاينه الهليكوبتر، ولكن هذوك لو تراجيكتوار ماشي الهليكوبتر اللي دايره. صافي. هذيك لو باكي هي اللي دايره. صافي. يعني هنا لو سيستيم اتودي ماشي الهليكوبتر، ني لو باكي. الهليكوبتر ماشي هي اللي غادي طيح، هذيك الشيء اللي غادي تلقى هذيك الهليكوبتر، ديك الباكي اللي غادي تلقى لنا ديك الهليكوبتر هي اللي غادي دير هاد التراجيكتوار. يعني هنايا هنا راه لو باكي. يعني الا شفنا هادوك لو با كيفاش غادي توصلنا لهاد البلاصه هادي، لو بوا الا جينا نرسموه كيفاش غادي يكون؟ هذا هو البوا ديالها بي. الا جينا نديرو لي بروجيكسيون ديال بي بالنسبه لبي اكس، يعني بي سور او اكس ها او اكس ها بي يعني بيربونديكولير، هنا تعطينا الزيرو. بالنسبه لبي مع او ايكغيك باراليل عندهم ميم سونس، وهذا هو الاغلبيه اللي دي زيكزيرسيس. نقدر نقول كاع التمرين انا درتو على هادي باش يبان لك هاد القضيه. اغلبيه ديال لي زيكزيرسيس تلقاو ان تيعطيوك ان هاد او ايكغيك الفوق، فاش تجي دير البروجيكسيون ديال بي مع هاديك تعطيك موان بي. لا في هاد ليكزيرسيس نيت الحاجه اللي خصك ترد لها البال انهم عطاونا هنايا او ايكغيك مع بي عند باراليل ولكن ميم سونس، يعني هنا ماشي موان بي غادي تكون عندنا هنايا بي. صافي. اللي هي تتساوي لنا لانتونسيتي ديال بي هي ام فوا جي. نكملو يلا. باغ لا بروجيكسيون
سيغ او اكس على حسب لي لاكس لينا او اكس واش اخر و يكريك. اش غادي نلقاو باش غادي نديرو هاد لا بروجيكسيون؟ غادي نلقاو هي ام ا جي اكس ايغال بي اكس، وغادي نلقاو ام ا جي يكريك صافي غادي تساوي لنا بي يكريك. بالنسبه لبي اكس احنا درنا لهم لي بروجيكسيون هي زيرو، وبالنسبه لبي يكريك راه هي ام فوا جي صافي. هنا غادي تكون ا جي يكريك لاكسيليراسيون. الوغ الفيكتور ديال لاكسيليراسيون اللي هي ا جي، يعني نلقاو لي كومبوزون ديالها، يعني ا جي دو اكس وكذلك ا جي دو يكريك ايغال اش غادي تساوي لنا هنايا؟ هادي شحال تتساوي؟ هي زيرو و ا جي يكريك هاهي ام في ا جي اكس تساوي لنا زيرو، دونك ا جي اكس تساوي لنا زيرو، ام ا جي يكريك تساوي لنا ام جي. لا اختزلنا بهاد الام غادي تعطينا انها تتساوي لنا جي. وديجا حنا عارفين ان راه ا جي اكس راه هي لا ديريفي دو في اكس صافي، و ا جي يكريك راه هي لا ديريفي ديال في يكريك صافي. لان الغرض ديالي هو نجبد لي زيكواسيون اوغيغ، يعني اكس دو تي و يكريك دو تي صافي. حيت نبغي نجبدهم، اول حاجه تنجبد لاكسيليراسيون. لاكسيليراسيون راه هي لا ديريفي ديال لا فيتاس انستونطاني، يعني باش نلقى لا فيتاس خصني ندير لانتيغراسيون، يعني نعتمد على البريميتيف، وعاوتاني باش نلقى اكس دو تي و يكريك دو تي نعاود ندير البريميتيف. يعني اول حاجه ركزت عليها هي نحاول نجبد لاكسيليراسيون صافي. يلا اش غادي ندير هنايا؟ باغ انتيغراسيون ديالاش لمن غادي نديرو لانتيغراسيون ا جي اكس و ا جي يكريك اون تروف اش غادي نلقاو؟ في اكس و في يكريك صافي. اش غادي نديرو هنايا؟ نديرو في يعني في اكس في يكريك. الا قلت بالنسبه لفي اكس هي بريميتيف، هي دي تمشي لا جي اكس ودير لها بريميتيف ديالها، عندك فيها زيرو، البريميتيف ديالها هي واحد الكونستون. شنو هي ديك الكونستون؟ كنا تنكتبو النيته هادي بصح الانستون تي ايكال زيرو في اكس الانستون تي ايكال زيرو صافي. في يكريك بريميتيف ديالها هي جي فوا تي بليس واحد الكونستون. شنو هي ديك الكونستون اللي خصنا نزيدو؟ اللي هي في زيرو يكريك ولا في يكريك زيرو. وهادو ديما تنقول لكم اودي هادو راه هما اللي خصك تمشي معاهم. راه هنا الا زقلتي في هاد لي كونديسيون انيسيال هنايا راه مشاك ليكزارسيس كامل. علاش دي مشاو لك لي زيكواسيون كاملين اوغيغ، وإلا مشاو لك لي زيكواسيون اوغيغ ما غاديش نسيي كاع تجاوب لي على شي سؤال من بعد. علاش؟ لان تنعتمدو عليهم من بعد صافي. يعني اش غادي نحاول ندير هنايا؟ في اكس زيرو صافي. وهنا راه عندي في اكس زيرو في يكريك زيرو اللي هما لي كونديسيون انيسيال ماشي د البوزيسيون د الفيتاس. يعني حيت نمشي نرجع لي كونديسيون انيسيال اللي قلت لكم في الاول نخرجوهم، ها هما ديال لا فيتاس شحال تتساوي لنا؟ هي موان في زيرو، وهادي شحال هي زيرو. يعني اش غادي تعطينا هادي؟ في زيرو اكس حنا غادي نعوضوها هي موان في زيرو، وبالنسبه لفي زيرو كريك راك تتساوي لنا زيرو، يعني جي فوا تي. هادشي اللي غادي نلقى في يكريك و في اكس. وديجا حنا اش عارفين؟ ان راه هاد في اكس في الدرس راه هي ديت اكس سيغ تي تي، وهاد في يكريك راه هي ديت يكريك سيغ تي تي صافي. يعني باش نلقى اكس وباش نلقى يكريك اش غادي ندير؟ نحاول ندير عاوتاني لانتيغراسيون. يعني اش غادي نجي نكتب هنايا؟ باغ انتيغراسيون ديال اش هاد لانتيغراسيون ديال في اكس وكذلك ديال في يكريك اون تروف اش غادي نلقاو؟ اكس دو تي يكريك دو تي اللي تيتسماو هادو بجوج تيتسماو لي زيكواسيون اوغيغ، و تادي ممكن تسمى ليكواسيون اوغيغ. وديما قلت لكم واحد القضيه، ديما هاد في اكس الا رديتو البال اغلبيه تلقاوها ديما كونستون صافي. ولكن راه ماشي نقول لك الاغلبيه، راه يقدر يقلب لك لي زاكس ولا شي حاجه، بلاصه هاد اكس يكتب لك يكريك وبلاصه يكريك يكتب لك اكس، راه غادي تقلب تما القضيه صافي. يعني هنايا في هاد الحاله تنهضر على هاد ليكزيرسيس. الا شفنا في اكس يعني لا فيتاس سويفون لاكس او اكس غادي نلقاوها كونستون ما تتشونجاش، تبقى ديما كونستون. يعني في اي انستون الفيكتور دو فيتاس ولا لابسيس ديال الفيكتور دو فيتاس تيكون كونستون. يعني راه في 0 اكس هي في 0 اكس في لانستون تي 1 هي في 0 اكس في لانستون تي 2، يعني ديما تتبقى لنا كونستون.
وإلا شفتو في ليكزيرسيس اللي ديجا صحينا راه كنا رسمنا لاكو لقينا ان في اكس تكون كونست صافي. بالنسبه لفي اي في هاد الحاله تساوي لنا جي تي صافي. الا شفتو هنايا في اي شحال تساوي لنا هي جي فوا تي صافي. الا جينا نلاحظوا هنايا في اي تساوي لنا جي فوا تي، الا جينا نديرو لها الغوبريزونطاسيون ديالها كيفاش غادي نلقاوها جي تي واحد لا فونكسيون اش لينيير صافي. الا جيتي ترسم هادي وحيت لا بونط ديالها بوزيتيف غادي تلقاها غاديه وهي تتزاد من الزيرو وهي تتزاد الفوق صافي. على حسب كل اكزيرسيس، لان الاكزيرسيس اللي فات كنا لقينا هذيك كرواسون في واحد البلاصه اللي خصك تفهم هو اناش في البروجيكتيل فاش تكون عندي البروجيكتيل تعرف فاش تكون البروجيكتيل طالع في اكس تكون ديما كونستون وفي اي تكون تتنقص. فاش توصل السومي اش يوقع في السومي؟ كاين اللي تيقول لي الفيتاس ماشي الفيتاس في السومي تا ايكال زيرو باش تفهموا عليها حتى نوصلوا للسومي ماشي لا فيتاس ايكال زيرو، لا فيتاس سويفون لاكس او ايكغيك هي اللي تتساوي زيرو. بطريقه اخرى يعني لا فيتاس في السومي البروجيكسيون ديالها سور او ايكغيك هي اللي تتساوي زيرو، اما بالنسبه لفي اكس راه ديما كونست صافي. من بعد فاش تبقى عاوتاني نازله راه لا فيتاس سويفون او ايكغيك راه تتزاد اللي هي تتكون نيجاتيف. علاش تنهضر على دي زيكزيرسيس علاش تتكون نيجاتيف؟ حيت لو سونس ديالها تيكون كونتر لو سونس ديال او ايكغيك صافي. نكملها هنايا يلا نكملوا هادشي اللي عندنا هنايا في اكس دو تي و في ايكغيك دو تي. اش غادي نديرو هنايا اكس دو تي ايكغيك دو تي. بالنسبه لاكس دو تي خصنا نديرو البريميتيف عندي موان في زيرو يعني ندير موان في زيرو فوا تي لان كونستون ضربها في تي بلس قلنا لي كونديسيون انيسيال اللي هو اكس زيرو ديما غتزيد هاد لا كونستون صافي. اش غادي ندير هنايا ايكغيك دو تي ندير لهادي البريميتيف هي جي فوا تي كاري سور دو بلس صافي يعني البريميتيف جي راه كتبتها و تي البريميتيف ديالها تي كاري سور دو بلس ايكغيك زيرو. وهادو راه ديما قلنا هما لي كونديسيون اش انيسيال ديال البوزيسيون كونديسيون انيسيال ديال البوزيسيون. نمشي نرجعوا لي كونديسيون انيسيال ديال البوزيسيون اللي خرجت في الاول باش نقول لك ديما بقى تخرجهم لان صافي راك تكون ديجا خرجتيهم ما تلقاش مشكل. اكس زيرو لقينا فيها 450 و ايكغيك زيرو لقينا فيها زيرو صافي. هاد ايكغيك زيرو راه لقينا فيها زيرو يعني فاش نجي نعوض انا هنايا اش غادي نلقى نكتبها في ورقه اخرى نكمل في ورقه اخرى يعني اش غادي نكتب هنايا اكس دو تي ايكغيك دو تي شحال كنا لقينا في اكس دو تي ها هي الا رديتو البال هي موان في زيرو فوا تي يعني ها هي موان في زيرو فوا تي بلس اش اكس زيرو على حسب لي كونديسيون انيسيال اللي كنا ديجا خرجنا في الاول هي 450 متر صافي. بالنسبه لايكغيك دو تي احنا شحال لقينا هنايا هي جي فوا تي كاري سور دو صافي هي جي فوا تي كاري سور دو بلس ايكغيك زيرو على حسب لي كونديسيون انيسيال لقينا فيها زيرو. وحنا خرجناش لي زيكواسيون اوغير ديال اكس دو تي و ايكغيك دو تي يعني اكس اون فونكسيون دو تي و ايكغيك اون فونكسيون دو تي صافي. صراحه فاش نسالي هذا نوصيكم على واحد القضيه ديروا هاد الشيما راه غادي بقى تنفعك بزاف خصوصا في لي كيسيون اللي من بعد صراحه. شحال من واحد انا في الدراري اللي ديجا قراو عندي تيجي تلقى باقي لحد الان عاقل على هاد القضيه لان تتفك بزاف. حنا عندنا لو طون اللي هو تي لانستون تي دابا حيت تنكون عارف انا لو طون في واحد لو بوين صافي تنقول هاد البروجيكسيل وصلت لواحد لو بوين في واحد لانستون صافي. الا كنت انا عارف هذيك لانستون اش ممكن نعرف على هذيك لو بوين؟ ممكن نعرف لاش في ايكغيك ديالها صافي في ايكغيك ها هي دو تي عقلوا على هادي مزيان صراحه تفكني في شحال من اكزرسيس في ايكغيك دو تي. شنو هي هاد لا غولاسيون على حسب هاد التمرين حنا ديجا خرجناها هادي شحال لقينا في ايكغيك اون فونكسيون دو تي هي جي فوا تي ها هي نكتب هنا نجي نكتب هنايا هي جي فوا تي ان في ايكغيك على لانستون تي تتساوي لنا جي فوا تي. الا كنت عارف لانستون اش ممكن نخرج ممكن نخرجاش اكس دو تي وإلا كنت عارف تي راه ممكن نخرج حتى ايكغيك دو تي صافي. وهادو راه خرجناهم لا غولاسيون ما بين اكس دو تي و تي راه هي هادي هي موان في زيرو بصح راه تيتغيروا على حسب كل تمرين شحال تلقاو فيه 450. وبالنسبه الى عندي تي وبغيت ايكغيك راه ايكغيك دو تي شحال تتساوي لنا تتساوي لنا جي فوا تي كاري سور دو. هنا غادي نكتب اكس دو تي وهاد لو شيما تتفكني بزاف. دابا الا عندي تي ممكن جبت في ايكغيك ممكن جبت ايكغيك ممكن جبت اكس ديال هذيك لو بوين اللي ديال هذيك لانستون.
طريقه اخرى الا عندي هادي، يعني الا عندي شي وحده في هادو راه ممكن نخرجهم. شحال عندي هنا من حاجه؟ 1 2 3 4، عندي 4 ديال الحوايج. الا عندي وحده في هاد 4 ديال الحوايج ممكن نخرجهم كاملين، بصح نعتمد على هاد لي زيكواسيون اللي ديجا خرجت. صافي. اش تندير انا هنايا؟ تنسمي هادو باش نقول نسمي هاد لا غولاسيون هادي نسميها لا غولاسيون 1، هادي اللي فيها اكس لا غولاسيون 2، وهادي اللي فيها هنايا ايكغيك لا غولاسيون 3. صافي. انا عندي 3 ديال لي غولاسيون. نمشي ندوز لا كيسيون اخرى. صافي. اش قلنا في لا كيسيون اخرى؟ قالك ديتيرميني لانستون d'arrivée de paquet au sol. شنو هي لانستون؟ لان هاد لا باكي غادي نصيفطها من هاد الهليكوبتر على لانستون تيغال زيرو، ولكن اش طلب منا هي لانستون داريفي، يعني فاش داريفي او سول، يعني فاش غادي توصل هنايا شحال غادي نلقاو في لانستون. بحال دابا الا قلتي شي واحد هذاك اللي غادي يلوحها من هنايا عنده واحد الكرونو، اللحظه فاش غادي يلوحها الكرونو مكتوب فيه 00 غادي يطلقوا، الكرونو تيبقى يحسب هذيك الباكي تتبقى غاديه لنا بحال هكا فت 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 حتى لهنايا. صافي. فاش غادي توصل لهنايا غادي يوقف داك الكرونو، غادي يشوف الكرونو هذاك الشيء اللي غادي يلقى في هذاك الكرونو، هذيك هي اللي تسمى لانستون داريفي دو باك. صافي. يعني اش غادي ندير هنايا باش نجبد هاد لانستون داريفي؟ غادي نرجع لهاد لو شيما اللي عندي هنايا. انت بغيتي واحد لانستون، انت بغيتي تي، هذه هي اللي بغيتي، هذه هي اللي بغيتي تخرج. انت باش تخرج هادي، يعني فاش غادي طيح لنا في هاد لو بوين تي، انت اش تكون عارف على هاد لو بوين تي؟ شوف قلب انت واش عارف عليها في يكريك، واش عارف عليها اكس، واش عارف عليها يكريك. صافي. الا جينا حنا لهاد لو بوين تي في يكريك ما تعرفش عليها، ما كاينين زعما شي حاجه في الدرس. في يكريك تنعرفها في حاله واحده في السومي، في يكريك في السومي تتساوي لنا زيرو. هنا ماشي هذا ماشي السومي، هذا لا بورتي. صافي. الا جينا نشوفوا هنايا الحاجه اللي تنعرفوا على هاد لو بوين عندنا صراحه جوج حوايج، اما هاد الاخر. صافي. اما ايكغيك ديالها، يعني من هنا لهنايا واش تمثلنا هي ايكغيك ديال تي، يعني من او حتى لهاد البلاصه هي ايكغيك تي، وايكغيك تي هي هاد لا ديستونس كامله اللي هي تتمثل لنا اش، يعني عارفين ايكغيك دو تي. ولا عارفين اش نسقطوا هاد تي، هاد لو بوين تي نسقطوها مزيان هنايا، شحال غادي تعطينا زيرو. الا سقطناها هنايا على او اكس غادي تعطينا شحال؟ زيرو. يعني عارف جوج حوايج، عارف اكس وعارف ايكغيك. بالنسبه لهاد لو بوين تي اش عارف عليها؟ عارف لها اكس ديالها يعني لابسيس ديالها، وعارف لها لوردوني ديالها. يعني باش نلقى تي اما نخدم هاد لا غولاسيون ولا نخدم هاد لا غولاسيون اللي بالك نتايا. نمشي انا نخدم لا غولاسيون 3 نشوف شحال نلقى. بغيت تخدمهم بجوج خدمهم بجوج غادي يعطيوك نفس الريزولت. نخدم انا هاد لا غولاسيون هادي. صافي. يعني اش غادي نجيب هنايا في لا كيسيون 2؟ يعني اش غادي نكتب هنايا لانستون ديالاش داريفي. يلا كيفاش غادي نخرجها من في لو بوينت؟ قلنا لو باكي كمثال. صافي. هذيك لو باكي مالها اش غادي يوقع لها؟ طومبي او سول. صافي. فوقاش غادي طيح لنا؟ فهاد لو سول. طومبي au sol dans le point T اللي هي نقدر نسميوها بوين ديالاش داريفي، البوين ديالاش داريفي او سول. صافي. اور يكريك تي ايكال، شكون اللي غادي يقول لي انا يكريك تي ايكال؟ راه انا اللي غادي نعرفها، يعني خصني نمشي للحظه. صافي. يكريك دو تي شحال تتساوي لنا؟ هي اش. الوغ يكريك دو تي هي هادي، شحال تتساوي لنا يكريك اون فونكسيون دو تي. دابا هادي يكريك غادي نعوضها بهاد ليكواسيون 3. اش غادي نكتب هنايا؟ نكتب هي جي فوا تي كاري سور 2 ايكال اش. صافي. يعني يكريك دو تي عندنا جوج طرق باش غادي نحسبوها، اما من لو شيما راه تتساوي لنا اش، ولا نعتمد على هاد ليكواسيون 3 اللي هي لا غولاسيون ما بين يكريك و تي ونحاول نجبدها. صافي. يعني اش غادي تعطيني؟ هي اش نجبدو هنايا تي، دونك شحال ندير نلقاو في تي ندي 2 من لهيه، يعني جوج اش سور جي، ونزيد لها هنايا واحد لاراسين.
صافي. وندير لابليكاسيون نيميريك ديالي اللي هو هنايا نعطيكم واحد القضيه اللي رديتو البال في هاد هادي، يعني هاد لانستون ديال لاغيفي ديبون ديالاش ديال لوتور او سول. صافي، داك لالتيتود او سول. والجي راه على حسب التشجيع، على حسب واش راك في لاطير ولا راه، يعني واخا تغير في لا فيتاس انيسيال ولا شي حاجه غادي تلقى نفس الوقت باش غادي تطيح. مفهومه؟ يلا اش غادي ندير هنايا، اش غادي نحاول ندير هنايا، غادي نمشي نحسب هي جوج. بالنسبه لاش عطاونا هي 450 سور 10، هادي مع هادي مشات جوج في 45 هي 90، يعني غادي نديرو جذر مربع ديال 90. شحال دي تساوي لنا؟ يعني دي تعطينا هي 3 لا راسين دو 10. صافي، دي تعطينا هي 3 لا راسين دو 10، يعني هي تقريبا نلقاو 9.48 سكوند. المعنى ديالها باش نبقاو نفهمو ديما ماشي الجواب ديالي صافي ندوز ندير شويه فهم شويه. يعني هادي فاش غادي نلوحها من هنايا في الكرونو غادي يكون مكتوب عندي في داك الكرونو 0. فاش غادي نرميها كمثال من هنايا اش غادي نتلقى، اش غادي يوقع لنا ونتلقى داك الكرونو. فاش غادي توصل لهنايا غادي نوقف داك الكرونو. شحال ديال نلقى مكتوب في داك الكرونو؟ ديال نلقى 9 ثواني و48 سكوند. شحال ديال شحال من تنقولوا من ديال الوقت داز باش تمشي لنا هاد الباكي من هنا لهنايا؟ 9 ثواني و48 سكوند. صافي. جا لا كيسيون 3 هنايا، لا كيسيون 3 اش قالنا في لا كيسيون 3؟ trouver l'équation de la trajectoire de mouvement de G0. باش نلقاو ليكواسيون ديال التراجيكتوار صراحه هذا واحد لا كيسيون اللي هو في الدرس تعتمد على الدرس، اللي هو تيتغير من اكزرسيس ليكزرسيس. علاش؟ حيت راه ليكواسيون ديال التراجيكتوار ديبون ديال ليكواسيون اوغير، وإلا كانوا تغيرونا لي زيكواسيون اوغير يعني حتى ليكواسيون ديال التراجيكتوار غادي تغير. يعني ما نكونوش حافظينها ولا شي حاجه. ليكواسيون دو لا تراجيكتوار صافي. اش غادي ندير هنايا؟ اون غادي نمشي لا غولاسيون، لان كيفاش نديرو نخرجوا كيفاش نخرجوا ليكواسيون ديال التراجيكتوار. تنمشي لاش الاكس اون فونكسيون دو تي، نمشي نقلب على تي اون فونكسيون دو اكس، داكشي اللي لقيت نجي نعوضو هنايا. يعني اون اكس دو تي ايغال موان في زيرو فوا تي بلس 450. من هادي نجبدو تي نشوف شحال ديال نلقاو. واش غادي ندير؟ شحال دي تعطيني هنايا؟ دي تعطيني هي اكس دو تي موان 450 égale moins V0 fois T. Donc T égale, là oui, T moins V0 ندير أخرى يعني X de T moins 450 sur moins V0. صافي. هادي باش نديرها هكا غادي نأطرها وغادي نجي نكتب حدا ليكواسيون 2 باش ديما نتعقلو عليها. يعني نكتب ليكواسيون 2 تفكر راه كنا ديجا جبدنا باش ما شحال من واحد الشيء يدير تينسى هو كاع بلا راه جبد لي زيكواسيون. هادوك لي زيكواسيون اللي خرجتيني راه هما اللي ضروريين من بعد. اش غادي ندير؟ اون رومبلاس remplacer ht dans l'équation ou dans la relation 3. يعني la relation 3 فيها le t يعني l'instant t غادي نهز دابا هادشي اللي لقيت في t هنايا ونمشي نغومبلاسيه. الوغ y بصح حنا تنكتب y ما تنكتبش دو t، يعني y دو x ايغال g فواش t كاري شحال عندنا حنا في t. المهم نكتب t كاري سور ندير هنا y دو t ايغال سور 2 يعني y دو x غادي نرومبلاسيو دابا تي يعني هي جي فوا تي شحال تتساوي لنا حنا ديجا حسبنا هنايا هي x موان 450 سور موان في زيرو ما نساوش او كاري سور 2. صافي. هي ان دومي ممكن نكتب لها ان دومي هاد الدو نجيبها لهنايا فوا جي فوا x موان دو تي موان 450 او كاري سور في زيرو كاري. هادي راه فيها موان حيت او كاري راه حيدات هاديك الموان. وهادي اللي غادي نأطر هنايا y دو x هنا غادي نأطرها تتسمى ليكواسيون اوغيغ، ليكواسيون دو تراجيكتوار ماشي اوغيغ، تراجيكتوار. صافي
صراحه هنايا بالنسبه لي كيسيون اللي كاينين هنا راه تسالى، ولكن غادي نزيد واحد لا كيسيون. شنو هو هاد لا كيسيون اللي غادي نزيد هي هو تجبدوا لي كوردوني ديال لا فيتاس في هاد لو بوين هادي. صافي نحاولوا نرسموها ونجبدوا لي كوردوني ديالها ديال لا فيتاس، نسميوها في تي، يعني نمشيو نجبدوهاش لي كوردوني ديال في تي. يلا كيفاش غادي ندير؟ بسيطه. اش غادي نكتب هنايا لا كيسيون 4 غنليستها، يعني غادي لي كومبوزون صافي ديال في تي ندير لا فيكتور. يعني اش خصني نمشي حيت يقول لي لي كومبوزون ديال في تي، يعني اش خصني نمشي نجبد؟ خصني نمشي نجبد في اكس تي وفي يكريك تي، ومن بعد نمشي نرسمها. صافي من بعد نمشي نرسمها. اش غادي ندير هنايا بالنسبه لفي اكس دو تي؟ هادي راه قلنا راه ما تتشونجاش. الا رجعنا هنايا ليكزيرسيس فاش كنا ديجا خرجنا في لقينا ان في اكس ما تتفارياش، يعني في اي انستون كيما بغات تكون راه في اكس دي تبقى عندها نفس القيمه اللي هي موان في زيرو. يعني حتى هنايا هاد في اكس دو تي غادي تكون هي موان في زيرو. صافي. بالنسبه لفي ايكغيك راه تتفاريا اون فونكسيون دو تي، يعني شحال تساوي لنا في ايكغيك دو تي؟ يعني غادي تساوي لنا واحد القضيه اللي هي جي فوا لانستون تي فاش غادي يكون في هذيك لو بوين تي. صافي. هادي ايكال بالنسبه لا فيتاس انيسيال شوف عطاونا هنا في ليكزيرسيس هي 50، يعني غادي نلقاو هنايا موان 50. وبالنسبه لهذه دي نلقاو هي 10 فوا. بالنسبه لتي تي راه كنا ديجا حسبناها، هي لانستون فاش غادي وصلنا لهاد الباكي غادي توصلنا لو بوين تي كنا ديجا لقينا فيها 9.48، يعني 10 مضروبه في 9.48. صافي. اش غادي نلقاو هنايا باش نديرو هادي في هادي نلقاو هي 94.8. صافي. هاني لقيت هادي ولقيت هادي، يعني انا متر بار سكوند. بغيت نحسب لها كمثال لو موديل ديالها في تي هو لا راسين ديال في اكس تي كاري بلس في ايكغيك تي كاري. وإلا جينا نحسبوها هنايا غادي تعطينا هي لا راسين ديال نديرو هنايا 50 بلس ندير تعطينا هي فاش نعوض بهادي وبهادي. المهم غادي تعطيني هنايا 50 كاري هنايا 94.8 كاري. نجي نحسبها غادي نلقى هي 107.77 متر بار سكوند. حتى لهنايا مزيان، ولكن فاش يقول لي رسمها تبع معايا مزيان هنايا في هاد الحبه. فاش يقول لي رسم كمثال هاد في تي، في تي البوان مناش غادي تبدا هنايا كيفاش تكون طونجونت هاد التراجيكتوار تكون طونجونت. حيت نبغي نرسمها خصني ضروري نمشي نقلب على لونغل بينها وبيناش. اسمعني مزيان كمثال لا ترسمها باش نرسمها مزيان كمثال لا ترسمها ترسمها هكا تكون شنو هي هادي، تكون هادي هي في تي. باش نتعلم نرسمها باش نجيبها مزيان بالضبط هو خصني نمشي نحسب هاد الاخر هاد تنهضر على هاد لونغل هادي بينها وبين لوريزونطال هادي نسميها كمثال بيتا. هنا مرات يقول قلب لنا على هاد بيتا. شنو هي هاد بيتا؟ هو تنقولوا ديك لونغل اللي غادي دير لنا هاد في تي مع لوريزونطال. كيفاش غادي نجبدوها بلي بروجيكسيون؟ حنا خصناش نديرو اول حاجه تنديرو هاد القضيه. تبع معايا مزيان تنرسمها تنقول راه ممكن غادي ترسم كمثال هكا ماشي بالضروره يقدر يرسمها شي واحد هكا يقدر يرسم، ولكن باش نرسموها كاملين نجيبوها في نفس بحال جي هي هذيك خص كلشي يكون عارف هاد لونغل هاد بيتا. الا حددت انا بيتا وحددت انت بيتا وحدد الاخر بيتا وقلنا نرسموها غادي نرسموها كاملين في نفس البلاصه. ولكن الا ما حددناش بيتا كل واحد غادي يدير لها شي اتجاه. صافي. الا هو اش ندير انا في الاول كنرسمها باش تبان لي كيفاش غادي ندير نخرج ديك البيتا. انا رسمتها انا عشوائيا حيت نعرف ديك البيتا راه ممكن نعرفها مزيان. صافي. دابا فاش نرسم انا في دو تي بهاد الطريقه وهذه هي بيتا. الا جينا درنا لي بروجيكسيون غادي نلقى هذه هياش في اكس تي. صافي. لي بروجيكسيون
وغادي نلقى هذه هي في اي تي. صافي. الا جيت لهنايا، الا بغيت نخرج دابا هذه، غادي نمشي نخدم في اكس دو تي في هذا التريونغل هذا، راه بالنسبه للبيتا راه هي الكوس. يعني دابا الا جينا نديرو لي بروجيكسيون هنايا ابارتير ديال هاد لي بروجيكسيون في اكس دو تي، في اكس دو تي راه هادشي اللي تنخرج هنايا من هذاك الرسم اللي رسمت. الا ما رسمتيش نلقى مشكله. بصح انا الرسم ديالي رسمت عشوائيا. بيتا غادي تكون هكا تقريبا، في تي غادي تكون هكا، وغادي تكون هاد الزاويه هي بيتا، والغرض ديالي هو نجبد هاد بيتا، حيت نعرف بيتا نعرفها انا ولا تعرفها انت، راه كلشي غادي يعرف يرسم مزيان. الا هو تنرسم عشوائيا تنجبد بيتا عاد ممكن نرسم مزيان. صافي. في اكس دو تي على حساب هادشي اللي رسمت انا هنايا راه غادي نلقاه تيساوي لناش في زيرو. صافي. هي ولا هي في تي ماشي في زيرو، تكون هي في تي. هو هذا الوتر هذا اللي هو في تي. الكوس ديالاش ديال تيتا، باش تفهم الكوس ديال تيتا، الكوس تيتا ولا بيتا، انا سميتها كوس بيتا. صافي. الا هو الا رديتي البال هنا لو سين، لان ضروري تنديروا لي بروجيكسيون خصنا نبقى نردوا لو سين. لو سين ديال في تي غادي تكون هكا، تكون في هذا الاتجاه، او اكس غادي لنا في هذا الاتجاه، يعني غادي تكون مواه. ها هي. صافي. من هذه نمشي نجبد بيتا في اكس دو تي راه ديجا حاسبينها هي مواه 50. صافي. ايكال مواه في تي هو الموديل اللي حسبته من هنايا هي 107.177 فوا الكوس ديال بيتا. يعني الكوسينوس المواه مع المواه تمشي، دونك الكوسينوس ديال بيتا شحال يساوي لنا؟ هي 50 نقسمها على 107.177. وفي التالي اش غادي نلقاو الا بغينا بيتا؟ يعني خصنا نحيدو الكوس. باش نحيدو الكوس نديرو كوسينوس موان زين، يعني لا فونكسيون ريسيبروك ديالو ديال 50 على 107.177 ايكال يعني 50 وهنا 107.177. وغادي نلقى في هاد البيتا تتساوي لنا 62 صافي فاصلة 19 دوغري. صافي. يعني هاد الزاويه اللي هنايا، حيت نبغي نرسم دابا هاد التي، خصني نمشي نشد هاد لونغ، ندير في هاد لونغ شحال 62.19 دوغري. صافي. هاد لا كيستيون راه ما زيداش في التمرين ولكن زدتها. يعني لو كومبوزون ديال لا فيتاس فاش توصلنا لواحد لو بوين، عقلوا عليها فاش يبغيو يحسبوا لنا الكومبوزون ديال لا فيتاس فاش توصل لواحد البوين. يعني خصنا نكونوا عارفين لانستون في هذيك البوين، والا ما كناش عارفين لانستون المهم نكون عارف شي حاجه على هذيك البوين، اما اكس ديالها اما ايغريك ديالها اما تي ديالها. الا كنت عارف وحده في هادو راه ممكن نجبد لا فيتاس ولا لي كومبوزون ديال لا فيتاس في هذيك لو بوين. نتمنى يكون هادشي فهمتوه. اللي عنده شي كيستيون ولا شي حاجه ممكن يسول في الكومونتير ولا شي حاجه. ممكن يكون شي خطا في الاخر في لي زابليكاسيون نيميريك ولا شي حاجه، وممكن نساهوا شي زعما درنا قصدنا ولا شي حاجه. يقدر يكون شي خطا حتى في الشيء اللي درنا ولا شي حاجه، ولا شي كلمه قلنا ماشي هي هذيك. الا كانت شي حاجه المهم في لي كومونتير ولا شي حاجه صححوا لنا داكشي اللي درنا. شكرا.